المكتب الوطني ديال الجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه، وغنتلاقاو مع السي عزيز ايتاحه المدير ديال الجمعيه وغنتعرفوا عليه اكثر واكثر. السلام عليكم. السلام عليكم السي عزيز، بخير؟ كي داير؟ الوليدات مزيانين؟ مبروك عباشرك. عندنا لك عافاك شي اسئله وبغيناك. مرحبا. بغينا نعرفوا، هضر لنا شويه سي عزيز على راسك. شكون هو عزيز ايتاحه؟ عزيز ايتاحه هو شاب مغربي او ربما فات في مرحله الشباب، مواليد مدينه الرباط في 12/1/1973. قريت المستوى الابتدائي بيعقوب منصور والثانوي كذلك والاعدادي. التعليم مستوى تعليم عالي شعبة القانون العام. جميل. واخا بغينا نعرفوا الانطلاقه ديال عزيز ايتاحه في العمل الجمعوي اون جينيرال، وقتاش انضميتي للاميج؟ العمل الجمعوي انضميت له يعني عن طريق صدفه، ما كانتش يعني ايام المراهقه ما كانش يعني انه كاين الفكره ديال العمل الجمعوي، لانه كان مشكل يعني في كنا كنشطوا مع جمعيات ومع يعني كيصعب اننا نذكروها، لانه ما كانش عندها شي وقع كبير عليا كشخصيه في الشخصيه ديالي. من بعد منها اللي خلاني ندخل العمل الجمعوي باكثر هو في واحد المجموعه غنائيه اللي كنت من المؤسسين ديالها، وهي اللي خلاتني ندخل العالم ديال العمل الجمعوي، لانه باش نقدروا نشطوا كمجموعه غنائيه واننا نشطوا مع الجمعيات، فبالتالي دخلت العمل الجمعوي، وكان هنا الاكتشاف الحقيقي ديال العمل الجمعوي الحقيقي اللي سميتو، وتما كان الاكتشاف ديالي للجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه اميج. انت كمدير المكتب الوطني شنو هو الدور الاساسي ديالك وفاش المهمات اللي كتكلف بها؟ الدور ديالي في داخل المكتب الوطني واقعيا انه كيتجاوز الدور ديالي، لانه الا بغينا نتكلموا على مدير المؤخر الوطني او مدير الجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه، فهو دور تنفيذي لمجموعه المقررات ومجموعه ديال التوصيات اللي كيخرجوا بها في اعضاء الجمعيه عبر الهياكل ديالها الاجهزه، عبر المكتب الوطني او اللجنه الاداريه. او الدور ديالي كاين مع تنسيق عمل الفروع، يعني بين يعني كرابط بين المكتب الوطني والفروع. الدور ديالي كيتعلق بتنظيم الجوانب الاداريه للجمعيه والجوانب الماليه للجمعيه. هذا من طبيعه الحال ماشي كان نعوض الدور ديال الكاتب العام او الامين، لا بالعكس كنكمل الادوار ديالهم هما. كلاميج تجربه خاصه نورمالمون، كاينين بعض الادوار اللي كنقوم بهم خارج هذا سميتو، ولكن بشكل حبي، يعني انه في علاقتي مع الفروع، في علاقتي مع رؤساء الفروع، في علاقتي مع الاجهزه، في علاقتي، فبالتالي كاينين شي حويجات اللي نورمالمون ماشي من الدور ديالي، ولكن كنقوم بهم كمناضل داخل الجمعيه، ماشي فقط كمدير ديال الجمعيه، كمناضل داخل الجمعيه. كتشوف لاميج مستقبلا؟ لاميج مستقبلا هي لاميج قديما، وهي لاميج حاضر، وهي لاميج وطبيعه الحال لاميج المستقبل. اللي خلى لاميج انها الان هذه السنه هذه كتحتفل بالذكرى 61 ديالها، هو اللي غيخليها انها تحتفل بسنوات طويله اخرى، لان لاميج اعتدنا عليها انها كما كيقول واحد الاعضاء عندنا في الجمعيه ان لاميج ولاده، يعني ما يمكنش انه لاميج دائما عندها واحد لاغولاب، دائما عندها واحد الخلاف، يعني اللي متشبه بالفكر الاميجي، متشبه بالفكر التقدمي، بالفكر الحداثي الديمقراطي. لاميج خاصه اذا قلنا ماشي كنحتزلوها فقط في هذه السنه اللي غادي نقول، ولكن هي لاميج تاريخ. لكن من بعد المؤتمر الاستثنائي الان يعني كاينه واحد الديناميه
اللي كتبشر ان بالخير، ان لاميج دائما غتبقى بداك الزخم ديالها وداك القوه ديالها الترافعيه في قضيه الشباب والطفوله، في قضيه المراه. يعني لاميج ليست ولدت لحظه من اللحظات، هي تاريخ طويل والمستقبل. انه لاميج اعتقد تبشر بالخير بشكل كبير. وهذه هي لاميج. يمكن لنا نعرفوا الوجه الاخر ديال عزيز بعيدا عن الجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه. حقيقه سؤال صعيب، لانه الجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه كان لها واحد الاثر كبير في شخصيه عزيز إتاحة، في حياته الشخصيه ولا في حياته مع بالنسبه لعزيز إتاحة. علاش كنقول هكا؟ لانه لاميج هي اللي خلاتني انني نكون في واحد المجموعه ديال القطاعات اخرى او الاطارات اخرى حقوقيه وجمعويه اخرى اللي ماشي في نفس المجال ديال لاميج، ولكن في نفس النسق النضالي ككل. لاميج هي اللي خلاتني نكون في هذه الاطارات هذه. مثلا انا عضو المكتب الوطني للجمعيه المغربيه لحمايه المال العام، وهذه يعني ما كانتش يعني صدفه، يعني عبر التكوين الحقيقي اللي خديته داخل الجمعيه. وان كان هذا الموضوع هذا ديال المال العام هو جديد في المغرب وفي العالم كامل، لانه كتعتبر الجيل الثالث من الحقوق الاقتصاديه ديال الانسان. فبالتالي يعني صعيب جدا انني نقدر نهضر على نفسي وانا خارج لاميج، يعني انه حتى في علاقتي في الاسريه، يعني انه كاينه لاميج، يعني في علاقتي مع الاصدقاء كاينه لاميج، علاقتي مع الاطارات الاخرى كاينه لاميج. يعني بالتالي لاميج هي الدل الكبير يعني في شخصيه عزيز إتاحة. وما ننساش المجموعه الغنائيه اللي كانت، واعتقد يعني كان الاسم ديالها مجموعه لهيب، لأنها كانت متأثرة بزاف بالشكل الغيواني، بالشكل المشاهبي، وبالتالي ديك لهيب يعني كان عندها واحد الاسم يعني اللي مشابه لمسألة الجهاد، مسألة ديال واحد الجيل ديال الثورة، ديال التمرد على الوضع الاجتماعي وطبيعة الحال السياسي والاقتصادي والثقافي في المغرب وإلى غير ذلك. يعني كانت هذه المجموعه هذه قبل كهوايه ديالي في الاستماع للموسيقى، كان بزاف هذا النوع ديال الموسيقى هذه او ما يسمى بالظاهره الغيوانيه. بالتالي كانت ولات عندي واحد المجموعه ديال الافكار اللي خلات انني نشوف بالمنظار الحقوقي، بالمنظار النضالي لجميع المواضيع اللي ممكن تكون كتثار في المغرب، سواء الثقافي او الاقتصادي او السياسي او الاجتماعي او الى غير ذلك. آلة موسيقيه كتعجبك؟ الآلة الموسيقيه اللي كتعجبني انا للاسف ما كنعزفهاش، ولكن كنحب مزيان نسمعها، هي اللي كنت يعزف عليها مولاي شريف المراني، اللي هو كان عازف رحمه الله ديال مجموعه نشاهد. نعم. كنت يعزف على آلة الموندولين، اللي كان يعني كتحس بواحد ديك الآلة انها كانت كتتكلم، ماشي كتعزف، كتتكلم بواحد الرن اللي هو كيعطيها لها، اما في حاله فرح، اما في حاله حزن، اما في حاله يعني كاين فيها واحد الاحساس، يعني كانت كتعبر يعني انها بحال كتكلم، يعني ماشي كتعزف. وهذاك الشيء كان علاش عندي بزاف هذه الاله كتعجبني، وكنت كنتمنى لو انا كنعزف. السي عزيز، شكون هو الصديق المقرب ليك اللي كتشارك انت وياه بزاف ديال الحوايج؟ الصديق المقرب الي يعني صعيب انني نحدد واحد او جوج في حياتي الشخصيه، لانه كاين واحد المجموعه كثيره بزاف ديال الاصدقاء اللي كنتبادلوا واحد المجموعه ديال المواقف الحميميه، واحد المواقف الاجتماعيه اللي قويه. كان في هذا الباب هذا تنبغي نكون انا صديق اكثر ما نكون لاصدقاء. بحكم الجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه في واحد المجموعه من المدن اللي عندنا فيها الفروع، يعني على الاقل كنلقى واحد 3 أو 4 ديال الاصدقاء في كل مدينه.
واحد الصديق ما يمكنليش ننساه، لانه صديق ديال 27 سنه بدون توقف. كانت فيها واحد المجموعه ديال المواقف الجميله ومواقف بعض المرات كتكون فيها بعض الشنعان، بعض المرات وكيف قلت 27 سنه ما سهلاش. اللي هو سي محمد الصبر. كاينين اصدقاء على المستوى المحلي يعني اللي كنكونوا مجموعين بزاف في داخل يعقوب منصور. كاين الاخ علي اللي هو رئيس ديال فرع يعقوب منصور، كاين الاخ بدر، كاين الاخ طارق يونس غوزي. فبعد ذلك كنبغيش نحصر مجموعه ديال الاصدقاء في الاشخاص هذو. سي عزيز، حكي لنا شويه على عزيز الزوج الاب. عزيز الزوج أحاول أن أكون ذاك الزوج اللي كيآمن بالمرأة ككيان، فاعل ذاتي بطبيعة الحال. كأب بطبيعة الحال كجميع الآباء يعني أنه اللي كيحب الأبناء ديالو النتات، يعني كيحاول انه يكون يعني كيضحي بواحد المجموعه ديال الحويجات في سبيل انهم يكونوا سعداء. بطبيعه الحال هذا مساله فطريه، كنبغيو نشوفوا الابناء ديالنا احسن منا، وكيف كنقولوا انه هما الوحيدين اللي كنبغيو نشوفوهم احسن منا حنا. يعني الا كان ذاك الصراع بين الانسان يعني كيبغي يكونوا احسن منه، ولكن الا الابناء كنبغيو يكونوا احسن منا حنا بطبيعه الحال. وحاول ما امكن انني نكون كنلبي الرغبات ديالهم بطبيعه الحال وفق واحد الامكانيات محدده وواحد الامكانيات متاحه. الله يحفظهم لك. عزيز ايش احا كانسان في 3 كلمات؟ عزيز ايش احا في 3 كلمات، ربما يعني نقدر نقول واحد الجمله اللي كنت خديتها من واحد صديق داخل لاميج، كيتيقولها في مجموعه ديال كمكون سانسوي سيقي فراج ولاقي منسق. يعني عزيز يعني كيحاول يعيش اللحظه، يعيش الحياه، يعيش يعني بعيد عن كيف نقولوا النكد، بعيد على انه يقدر يكون مشكل مطروح وكناخذ المساله يعني بواحد سخريه ما كناخذش الحياه يعني بديك القوه ديالها وداك التزمت ديالها، لانه صعيب انني نختزل شي كلمات، ولكن كنختزل سميتو في هذه الجمله هذه كيف كنقول انه كنعيش الحياه ديالي كيف باي صوره من الصور الجماليه الجميله ديال الحياه. نختموا باخر سؤال، بغينا كلمه توجهها للشباب. كلمه للشباب، المثابره هي اهم شيء، والصدق والصبر، يعني انه ما نكونوش كنفقدوا الامل بسرعه، وما نكونوش كنطمحوا للنجاح بواحد السرعه، لانه الناس ما كتجيش وتنجح بواحد السرعه يعني كبيره. انه ضروري خصنا ندوزوا لواحد المراحل، ندوزوا لواحد مجموعه من المحطات. من الضروري اننا نستافدوا من مجموعه من التجارب، نسولوا عليها، نحاولوا ما امكن اننا تكون عندنا القابليه اننا نتصنتوا اكثر، ما اننا نكونوا مندفعين اكثر. الاندفاع الايجابي مزيان، ولكن ما يكونش الى حد واحد انني بالزربه انني انا اليوم يلاه بديت كشاب، غدا بتلقى راسي انني زعيم. مساله وقت ومساله ديال المثابره والصبر والحاح على انني نكمل الطريق ديالي. نعم صحيح. شكرا سي عزيز، شكرا على الاستضافه، كنتمنى نكونوا مرحبا بكم. مرحبا. وهكذا كنكونوا سالينا الاستجواب ديالنا مع سي عزيز مدير المكتب الوطني للجمعيه المغربيه لتربيه الشبيبه، ولنا لقاء اخر. الى اللقاء. ويا
دازت وما بقات معنا في كلامه، وايام دازت